سمسم كله زي دي، سمسم كله هنا لا زي دي. فالنتوءات دي كلها تجيب امراض، وخصوصا الفيوزيريوم الحاجات دي بتعفن، وعفن الجذور ده ممكن يموت الشتلة او الشجرة. ممكن يموت الشجرة، وبرضه ممكن يكون سبب في النيماتودا، سبب في حاجات كتير جدا. لازم هنقطعها ونطهرها ونخلي الرمل على وش الجدر بس، ما نخليش الساق مدفونة في رمل عشان نضمن انها تعيش. طبعا الكلام ده كله هيتعمل في السور اللي اتردم بالكامل ده، وهيتعمل في الجزء ده اللي اتردم بالكامل لغاية اخر البوص كده، عشان نضمن ان الشجر اللي نجح ده ونجاح قوي جدا يستمر بهذا النجاح. عشان في ناس كتير بتشتكي ان بعد سنتين بعد 3 ممكن يحصل مشكلة، ممكن يحصل ضعف، ممكن يحصل توقف في النمو، يبقى قلة مية، قلة سماد، او امراض، او اي حاجة. لازم حاجة حصلت. مراجعتك في الشتاء في التوقف في الفترة اللي ما فيهاش ري وتسميد هي اللي بتنجح الصيف اللي فيه الري والتسميد والنمو. بنأكد على ان مراجعة الشتاء دي مهمة اوي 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 اوي، وفيديوهاتنا كتيرة جدا مليانة معلومات فيها كل حاجة ان شاء الله. مع السلامة.